بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جمعة مباركة أخواني أخواتي. بغيت بعد هذا الغياب وهذا طول الأيام اللي ما حضرت لكم والو في الفيديوهات، هنا راني في العمل تاعي. الحمد لله، الحمد لله على النعمة ربي اللي عطاها لنا بعد كل عسر يسر. أخواتي كما قلت لكم، بعد هذا الغياب كنتوا تسالوا يوميات البشرية والراهي. هنا راني نقول لكم هذا هو العمل اللي دخلت فيه اخواتي. دخلت في واحد العمل هكا كطباخه، عامله كطباخه، والحمد لله. هنا كما راكم تشوفوا، هنا جيت اول يوم تلاقيت هاد الكوزينة، ما نحكي لكمش يا البنات، وراكم تشوفوا راه الصورة تعبر على نفسها. جبت لها هاد ال produit وراني معاها، شوفوا كي كانت حالتها، والله ما نحكي، مدوده بالوسخ. والله يعين كل واحدة، والله ان شاء الله يوفقنا كاملين. هنا بديت نفرغ في هذاك ال produit بشوية، à peine واحد 5 دقائق وتعاودي ترجعي تمسحيه. شوفوا كي بعد ما كي كانت هاد المكان، هاني ننظف فيه مليح. ومرحبا بكم البنات اللي دخلتوا عندي جداد، فعلوا الجرس باش يوصلكم من الجديد فضلا ليس امرا. اخواتي شوفوا كيما كانت الكوزينة، شوفوا ال différence بزاف بين الاول والثاني. شوفوا كيفاش راهي. انا والصديقه نتاعي الله ربي يحفظها، وتاني هي ربي يخلي لها بنياتها، درنا ménage كامل الكوزينة ونقيناها وخليناها نقية. كما قلت لكم خواتاتي، والله بعد هذا الغياب والله توحشتكم عائلتي الثانية. كما قلت لكم، نحس راسي راني مغيبه عليكم بزاف، بصح الله غالب، الظروف اللي كانت عندي مع العمل، مع نرجع للوليدات، مع الخدمة في الدار، مع الفروض والاختبار راهم مقبلين عليهم وليداتنا، الله ينجحهم وييسر امورهم ان شاء الله، التوفيق لكل ابنائنا. هنا هذا تاني جابوا لنا هاد الكمية نتاع هاد اللحم وقالوا لنا قسموها على هكا كميات، كل نهار نديرو شوية. انا بحكم ان نطيب في الليل والصديقه نتاعي طيب في النهار، ربي يسهل علينا ويعاوننا. هنا كانوا واحد الاخوات الله يحفظهم وربي يعاونهم، كانوا يعاونوا فيا ويسقدوا معايا. هنايا رانا نقطعوه غير بشوية ونديروا لهم des morceaux كيما هكا، نخلو لها هي واش طيب في النهار ويمدوا لي الكمية اللي نطيب بها انا في الليل. عاود بالله قلت انا البنات كما قلت لكم توحشتكم بزاف، وفعلوا الجو وما تنساوش ال like خواتاتي، فرحوا اختكم يوميات البشرية. انا انسانه بسيطة على قد حالي، كل ما راني ندير كاش حاجة راني نشارك معكم هاد اليوميات نتاعي. ربي يخليكم ليا ويطول عمركم، بكم رانا واقفين. صحباتي اللي راهم معايا في ال groupe، كل وحده باسمها، كل وحده باش ما ننساهاش، نقول لكم من هذا المنبر توحشتكم ونبغيكم بزاف. الله غالب ظروف اللي خلاتني نطول عليكم ما ندخل لكمش. راني جبت لكم هذا تاني هذاك اللحم طيبنا به روز، وكل نهار انا عندي غير المعجنات خواتاتي، نهار روز، نهار سباغيتي، نهار مقارون، نهار اي ولسان الطير، كل خطره واش يجيبوا لنا. هنا طيبت هاد الكمية، هنا حطينا هاد الطباسه كاملين، هنايا نحطوه لهم باش نفرغ ليهم باش يتعشوا كاملين. هادو هما الاواني نتاعهم. بعد ما نظف، بعد ما نكمل هاد العشاء نحط لهم، نسربي لهم كاملين، كل نهار وبركة تاعه. Des fois يجوا شغل كمية كبيرة، وخطرات يجوا على هكا غير كل نهار يمشوا وحدين ويرجعوا وحدين. هنا شوية عنب حطينا له في الطباسه كما راكم تشوفوا خواتاتي. نشارك معكم كل هذيك الروز اللي درته، وهذا ها هو اللي حطيت كامل، نحطه هنا في هاد الاخرين. وهنا السلطة هذه كما شفتوها في الاول، سلطة l'hors d'œuvre نديروها لهم. هذه هي الكوزينة بعد ما الاخرين كبيرة واسعة الله يبارك. درت لهم هاد l'hors d'œuvre كما قلت لكم، نبغي نديكوري لهم شوية باش هادوك المرضى الله يشافيهم ويعافيهم، باش هكا تفتح لهم الشهية. كما قلت لكم خواتاتي، دعواتكم مع كل مرضانا، ربي يعاوننا كاملين ويقدرنا، وربي يخلينا لبعضياتنا كاملين اخواتي. وعلى كل وحده عامله، كل وحده تخدم على وليداتها في الحلال. الحمد لله انا بخدمة نتاعي بحكمي كنا نخدم كطباخه في الليل، كاين كل واحد نقول لهم، كاين اللي يتسائلوا يقول واش راهي دير، واش هذا، واش راني ندير البنات كل نهار والبركة تاعه، اليوم مقارون، يوم حمصه، اليوم هادي. والحمد لله بعد كل عسر يسر، ربي فرج عليا وعطاني على حسب قلبي وعطاني على حسب نيتي. والحمد لله. اي حاجة خدمة تاع حلال فيها التعب، mais الحمد لله الحمد لله الحمد لله. نعاون راسي، نعاون وليداتي، خصني يكونوا في احسن صوره، نبغيهم يقروا، يبغيهم يكونوا ناجحين، لابسين اكثر مني انا، والعوذ بالله ما قلت انا اكثر من حنا نعاونوا غير الازواج نتاعنا باش نكونوا في صوره مليحة ان شاء الله. يا سيدي ربي يعاوننا ويقدرنا. هذا هو l'hors d'œuvre تاعنا كما قلت لكم، تقولوا راهي طولت علينا. هذا هو الفيديو تاعنا، كملوه للاخير اخواتي باش تعاونوا اختكم يومية البشاريه وتفرحوها. ماذا بكم تبارطاجوا الفيديو باش تعاونوا اختكم تطلع لها المشاهدات. هذا ثاني نهار تاع المقارون طيبته كما قلت لكم خواتاتي. بعد ما راكم تشوفوا كاملين طيب درته لكم كامل هنايا. هنا حطيت لهم، نحط لهم ثاني هنا عطاوني شوية تاع dessert مع الياغورت، عنب وياغورت وحبه تفاح، نميكسيهم وندير لهم في les gobelets. هنا السلطة ثاني هي حطيتها لهم، يديروا شوية تونه من الفوق. وهذا هو كل نهار في هاد الكوزينة. من بعد ما نكمل هاد الشيء كامل خواتاتي نضرب لها تسيقه وتنظيفه وعاد نروح للدار تاعي. كما قلت لكم خواتاتي راكم تشوفوا كل شيء على عينيكم. هذا هو، طلبوا دعواتكم معايا بالتوفيق ان شاء الله. الله يعطينا الصحة باش نكونوا، باش نقدروا نخدموا على وليداتنا. الحمد لله على نعمه الصحة اللي عطاها لنا ربي، وبالتوفيق لكل واحد. وما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله هذه هي la cuisine تاعهم، نقيها وننظفها كاملة ومن بعد نحط لهم هذا الشيء. دعواتكم معايا اخواني، ربي يحفظكم ليا ويخليكم كاملين اللي كنتوا معايا، اللي راكم تحطوا les commentaires زوين، الناس اللي راهم متبعيني، اللي راهم يسقسوا عليا، اللي كي نغيب عليهم يحوسوا عليا يومية البشرية واش راهي دير. الحمد لله. هنا تاني نهار واحد اخر تاع مقارون تاني طيبته باللحم كيما راكم تشوفوا، ونحط لهم تاني كل خطره خواتاتي واش ندير. وهذاك هو اللحم تاني. هذا مقطع راه عاود تكرر لي هذا المشهد كما قلت لكم خواتاتي. ربي يفرحكم ليا ويعطيكم ما راكم تتمناو ويعطيكم الخير. والله يعاوننا ويعاون كل وحده عامله على وليداتها، سواء بالليل سواء بالنهار. وحده تكون غير صاينه عراضها، شاده وقرها، تقعد بجلابتها، احترم روحها، يحترمها الكبير والصغير. ما نظره المجتمع عليك وكنت تكوني مبلعه في قابصه، هادرين فيك. والحمد لله على اللي تكوني انك الثقة اللي يعطيها لك الزوج، اللي يعطيها لك الابناء نتاع اللي ربي سبحانه وتعالى خلقك في صوره زينة ومحترمه نفسك. هذيك هي الدنيا وما فيها. هنا نهار تاع سباغيتي خواتاتي، زوج تاع الدجاجات وعطاوني هذيك الخضرة، حضرت لهم تاني سباغيتي. وكل نهار والبركة تاعه شوية عنب. راكم تشوفوا هادو المقتطفات. نقول لكم مع الف سلامه.